الإنسان انتهازي وطماع. ومش بس هيك، بعد ما مشيت الشاحنة بس بعشر دقايق وقفها بنص الطريق وصار بده يلم مصاري. وفي الوقت اللي فيه الشاحنة واقفة شعبطوا عليها ولد وبنت صغار وهم عم يبكوا. أجوا قعدوا جنبي على الشنط اللي أنا قاعدة عليهم. واللي عرفته إنه هذا الولد كبر وكتبوا فيه الشعراء العرب كلام كتير إنه صار رسام كبير. رسم الكفوف زي السلطان حنطنة بمرار صبيك فيه واقف محتار قدام رسمه رسمه للدعوة بتكذب ولا بتنافي عيب ناجي انه عايش صادق عاش للرسمة كان زي يائس يأس لكن عفريت دخل لأعدائه جوا البيت شادي الرسمة والرسمة فيها دمع ودحك وأرض الملك وابنه واقف خلف السن ماشي الرسمة والرسمة فيها يهود بحقار والأنك سام وعرب لطاف عايشين بسلام جوا الرسمة عالكتف نشيل وعجلك وشوكك وتشيلك ياللي بلالين النار كفنينك تحت قميصك غنوة شهدك من كل الدنيا بتغنيلك انتوا اللي بالطوب عدلتوا المقلوب وشطبتوا كل القدر المكتوب وفتحتوا أبواب الفجر وواجهتوا الغدر وصرختوا يا فلسطين يسقط كل الجنة العربي يسقط كل الجنة العربي يسقط كل الناس الحنين بالدم بترسم خريطة للأوطان انفلت الجان السجين قام ياكل السجان دارت لعبتهم بارت قوتهم خاوت وانهارت والديوة على الباقي دارت يا زمان الظلم الكبت القهر على الطرقات فاوت ومخيم باب صبح ميدان ما انتوا اطفال الارض المحتله انتوا اطفال الدنيا المختله انتوا اطفال السنوات السوداء اللي وفضتوا فيها الذله يا كل العرب المعروبه يا جيوش النصر المغلوبه يا راس العرب المقلوبه رجعت ارادتنا المنهوبه بنحارب بالفن والمسرح والصوت في عكا في حيفا انتوا اصحاب الارض الاصليين في اللد في الوبلة في السبع في ام الفحم في الطيبة في رهط انتوا اصحاب الارض الاصليين مين قال عنا لاجئين مين اللي سمانا لاجئين على اسفلت الشارع شهداء بعتم الليل معتقلين يا فجر ارضع من دم الطفل يا فجر ارضع من دم الطفل يا سجن وسع ولك يا سجن وسع بالمعلقة كسرنا القفل بدأت حكايتنا يا بابا ومستكفين واقتلينا يا اسرائيل عبلات الاقصى وانا صايم في رمضان عبلات الاقصى وانا صايم في رمضان اقتليني يا اسرائيل انا واطفالي بس بالعنقودية وبالفسفور بطائراتك اخصفيني واحرقيني اقتليني يا اسرائيل قد ما تقدري اقتليني يا اسرائيل في جنين قتلتي امي وحبستي اخوه واخدتيني جريح مصاب على المستشفى وصفتيني اقتليني يا اسرائيل ضلك اقتليني ورايح اجيب ابوي على حاجز حواره من الحج برشاشات جنودك بتدرسيني اقتليني يا اسرائيل ضلك اقتليني ناصر عيان بالسرطان مش وديني خلوه يحضن امه اقتليني يا اسرائيل ضلك اقتليني من الليل ليله العيد اخذوه من اولاده موسى ليله العيد وبعت لي مستوطنينك يقتلوني اقتليني يا اسرائيل رئيس شعب منتخب بالكناوي السقنانتين شيخ جليل على كرسي بطائراتك حركتيني ما
عائد لبلدي، صاروخ من مكتبي، صاروخ من شباك مكتبي بتفتفتيني. تبعتيلي متسجل عمالقة قاتل من مسادك وبتصرفيني، بنادم الديمقراطية بالزنازين بتعدميني، سفراء في كل العالم، سفير دبلوماسي في العالم، في روما، في فرنسا، في بلجيكا، تقتليني وبتعدميني وبتقتليني. وزير ومقاومة سلمية وشعبية، بيدين جنودك بتخنقيني، اقتليني يا اسرائيل، ضلك اقتليني. طب هيني من ذوي احتياجات خاصة وبزحف على السلك وبيميني رافع لك علم.